مرة مرة في story كنقول لهم اللي بغى شي اعلان يتواصل معايا في هذه النمره. نوريكم شحال د الحشرات كيتواصلوا معايا، بحال اللي انا زعما مساليه غنشد معاهم حسيت. شوفوا شحال ديال الحشرات. شوفوا بعدا هذا كي داير. شوف انا نوريكم الصورة ديال هذا. شوفوا كي داير. شوف دابا هذا انا فين كنعرفك دابا انت بهذا الوجه هذا انا غنجاوبك. يا شوف شو كي داير، يا ربي السلامه. زيد شو مصور مع السطل ولا مع الدروج يا شوفوا شحال ديال الحشرات، شوفوا شحال ديال les messages النوامر. واختي انا هاد النمرة انا دايرها على قبل. شوفوا هذا، شوف انا نوريكم هذا. شوف لوبيا باينة فيه لوبيا. تفو، واش في المغرب ما عندكم ما يدار في حياتكم؟ شوفوا هادو جا الخريه. شوف سميتها لبنى. يعني شتو تركت خيزو. كيجيبوا لي القرف. شوفوا هذا لوبيا هذا. لا هذا déjà كنت غنوريكم هذا. عرفت هذاك الولد اللي كيدير اللايفات؟ لا نشوف مصوني ليا، مصيفط ليا audio، مصيفط ليا audio، سحب ليا شي لوبيا من دوك اللوبيات، ولكن لا. اجي نشوفوا هذا. شو هذا؟ شو يا ربي السلام. يا امتى عيد ميلادك؟ علاش كتسولني امتى عيد ميلادي وانت ما غتجيبش ليا cadeau؟ علاش؟ سؤال حماري، سؤال خرواوي. هادوك كل شيء حسن منك، كون كانوا حسن منك وراه عندهم ما يدار. انا ما تلقاينيش نصوني لك. انا امي وتنصوني لها البارح فاش عيطت لها قالت لي يا الكلبة يا الخانزه سيمانه ما عيطتي ليا. انا امي وتنعيط لها مرة في الاسبوع، نقدر نعيط لها مرة على في الشهر. الا هاد الناس حسن مني، شكون اللي كيكون حسن من الاخر؟ اللي عنده ما يدار في حياته، اللي خدام، اللي وقته ملهي. باش نشحن ونصيفط لك سبع خليه عندك اخويا السبع في عاود تشحن دوك الفلوس. علاش ما تعطيهمش للوالده ديالك؟ علاش ما تعطينيش اخويا؟ انا الناس اللي كيتصيفطوا ليا الهدايا بلا ما كيقولوا ليا، كنكون حاله live حتى كيصدموني بشي اسد، بشي حجره، بشي دب، بشي خريه، فهمتي؟ كنكون جالسة انا كنهضر معاك حتى كيصدموني، بحال قبيلة ديك البنت مسكينه انا جالسة بقاوش يكتبوا ينقزوا في التعاليق بحال الخرا. انا نصيفط لك، انا غنعطيك فلوس اللي غتشارجي بهم باش تصيفط ليا اسد، عطيهم لامك مثلا، امك محتاجه مسكينه. معليش تعطينا نصائح ديال الثراء والنجاح. لا بدلت رايي قبيلة كنت غنعطيهم لكم، ولكن ما صيفطوش ليا لا ورد لا علامة التيك توك لا ضفادع لا شجر لا تيراشراش، ف désolé ما نقدرش. علاش كيقول لك ضرب الحديد ما حدو سخون؟ فاش نعطيك واحد العرض شديه دغيا، لانه العرض ما غيبقاش دائم مدى الحياة. OK العرض ما غاديش يبقى في ال live كامل، كنعطيك عرض فيه 10 ديال الثواني، خديتيه مرحبا، ما خديتيهش مشى لك العرض حبيبه. غير قولي لي انت دابا عطيني عقلك. الا فاتك ال train، ال train ما غيبقاش يتسناك. دابا انت عندك ال train مع الوحدة مثلا. Non، جاني تحذير، ما عرفتش علاش، ولكن ما على باليش. دابا انت كلشي كتب good live ولا صيفطوا ليا الورد ولا اللي بغيتو ولا القلوبه. نسرين، ميرسي. دابا انت فاش كيكون عندك ال train مع 12:30 ديال ال train، كيتسناك؟ ما كيتسناكش، كيمشي. Train مع 12:30، ما هزيتيش. طيارة عندك مثلا، طيارة، الا انت ما كنتيش، الطيارة غتسناك؟ Non، الطيارة غطير، واخا انت مقطعه ال billet بفلوسك، الطيارة غطير، ما على بلاش. فهذه الحياه. الحياة كتعطيك فرصة مرة واحده، يا تستغليها يا تقودي عليها، فهمتي؟ باقا غزاله احبي، انا ما كنتسناكش انتي ولا الناس، مع احتراماتي لك حبيبه ديالي، ما كنتسناكش انتي ولا الناس ولا ال public ولا الناس المقربة الي تقول لي انتي زوينه. انا كنشوف راسي زوينه، انا زوينة بلا ما يقولوها لي الناس. انا واعره، ما كنتسناش انا شي حد يقول لي انتي زوينه. انا الا ما قلتش لراسي انا زوينة وانا فنه وانا واعرة وتقبلت راسي، واش غنتسناك انت ولا انت تقبليني ولا تقبلوني؟ ما على باليش. يعني تشوفيني خايبه، تشوفيني زوينه، هذاك الراي ديالك انتيا. انا كنشوف راسي اجمل وحده في العالم. اجي اختي، انتيا من الصباح انت كديري هاد التعليق، غادي نحيد لك ستيلو حيت ما عزيزش عليا التعاليق المتكرره. غنيدن.